فيديو جديد. إذا أنا كتير بحبكم إذن I love you guys. نحن خلصنا المدرسة ولعبنا وانبسطنا. وندى خلصنا مدرسة. شو سيما؟ بدي ألعب بالمرجوحة شوي. بدك تلعبي بالمرجوحة؟ شو رأيك ندى؟ لا شو رأيك ننزل نلعب بالمرجوحة؟ ماما ما بدي. ليش ما بدك ندى؟ تعبانة لسه هلأ جيت من المدرسة. تعبانة ما بدك تنزلي على الألعاب؟ ايه شو عملتي بالمدرسة ليش؟ لعبنا ونطينا. اختك سيما عم تقول بدها تلعب بالمرجوحة، كيف بدنا ننزل طيب؟ ماما خلص روحي فيلي الباب وإن شاء الله ما بخاف. ما بتخافي ندى؟ ايه بس غلط الطفل يبقى لحاله بالسيارة، خلاص بدك تبقي أكيد؟ ايه طيب وانتي معك موبايل، إذا خفتي أو هيك يعني حسيتي مالك منيحة فورا اتصلي علي بجي، أوكي؟ لكن أنا هون عندي الألعاب. شايفة وين الألعاب لندى؟ هون عندي الألعاب، راح ألعب شوي، ألعب شوي لسيما وأرجع ما بطول، أوكي؟ اوكي. يلا سيما جاهزة؟ ايه تروحي تلعبي؟ يلا تعالي سسومة. ندى ديري بالك على نفسك، اوكي؟ ما تتحركي، ما تحاولي تنزلي، اوكي؟ لانه انا رح اقفل السيارة، ماشي؟ رح يكون الباب مقفول وما بتأخر شوي وبرجع. اذا بدك شي اتصلي علي، اوكي مامي؟ ديري بالك على حالك، وانا رح خلي لك الشباك مفتوح منشان يدخل هواء. يلا ندى انا رح اقفل عليكي، يلا تعالي. هلا بعد ما ألعب سيما شوي رح ارجع على السيارة ورح اعمل مقلب بندى انه مفتاح السيارة تعطل، الباب تعطل ما عاد يفتح ابدا. شوف ردة فعلها كيف رح تعمل، رح تخاف او لا؟ خلينا نشوف. شو رأيك سيما بنعمل مقلب بندى انه السيارة تعطلت وما عاد تفتح؟ موافقة؟ يلا يلا سيما، مبسوطة؟ بدك تتمرجحي؟ يلا شطورة. 2 4 6 8 10. شطورة سيما. ندى خفتي ونحن بالمراجيح انا وسيما؟ يلا هلا رح افتح الباب عشان نطلع ونرجع على البيت. تعبانة؟ ندى ما عم يفتح الباب، ما بعرف شكله معلق. ندى الباب ما عم يفتح، ما بعرف شو صار له. يلا حاولي تفتحي ندى. طيب ندى حاولي تنزلي الشباك. ما بعرف شو صار له، الباب تعطل يمكن. اتصلت على الشرطة هلا بيجوا، اوكي؟ ما تخافي هلا بيجوا الشرطة. شو اسمك ندى؟ خلص تحملي شوي، هي انا فتحت لك الشباك عم يفوت هوا لعندك، ما تخافي. هسه رح ارجع وهي الباب انفتح. ماما مقلب والباب انفتح. شو هذا المقلب؟ مو حلو كتير خوفتيني. يا ندى عشان تعرفي تقولي لي ماما تركيني لحالي بالسيارة، لأنه الأطفال ممنوع يضلوا لحالهم بالسيارة، هذا خطر عليكي. شو رأيك ندى؟ شوفي رح أعمل مقالب كتير بتخوف أكتر من هذا المقلب. كيف خفتي أنت كتير عن جد؟ إيه
قلت لازم تتعلمي هذا الدرس، انه انت ما بصير تبقي بالسيارة لحالك. كيف تقولي لي ماما تركيني وروحي؟ بلكي صار معك شي خطر. طيب شو هلا تعلمتي درس من هذا المقلب؟ احكي لنا ندى، شو تعلمتي؟ انه الاطفال ما يبقوا بالسيارة. في كتير عدد وفيات بتصير بالعالم من وراء هاي القصة، انه الام او الاب بيتركوا اطفالهم بالسيارة، سواء كان من عمر ندى او سيما او من عمر صغير حتى بيبيات. عن جد الموضوع كتير بيحزن. لو كان الوقت كتير قليل، ممنوع اي طفل يبقى بالسيارة، هذا خطر على حياته حتى لو كان ثواني. لما بابا وماما ينزلوا بالسيارة لازم تنزلوا معهم. مزبوط، ننزل معهم. ما عاد تقولي لي خليني ماما بالسيارة. اوكي جايز، لا تنسوا لايك، شير، سبسكرايب.